Bienvenue sur notre chaîne de réaction vidéo. Ici, tu trouveras chaque semaine des réactions fun et authentiques sur les vidéos qui buzzent, des moments drôles, choquants ou inspirants, des contenus viraux du Maroc et du monde. Abonne-toi, active la cloche et rejoins notre communauté pour partager tes émotions. Ton abonnement nous motive à créer toujours plus de divertissement. ولا نكملوا الهضرة ديالنا على المنتخب الكاميرون، والتساؤل اللي كان من عند بزاف ديال الاخوان هو ديال كيفاش خصنا نلعبوا، واش خصنا نلعبوا بجوج لاعبين الارتكاز ولا خصنا نخليو غير واحد، يا نلعبوا بجوج مثلا العيناوي والمرابط ولا العيناوي او المرابط. دابا الاصابة اللي تعرض لها أوناحي، donc أوناحي اللي كانت تعطينا حل، للاسف نتمناو ان شاء الله الشفاء، اللي كانت تعطينا حل بزاف خصوصا في وسط الميدان وهذاك الجانب الهجومي وهذيك يعني اللعب ديالو وهذيك التمريرات ديالو. Donc غيكون عندنا فراغ خصوصا في هذيك الجانب الشق الهجومي، ولكن كاين سيباري، كاين الخنوس هو اللي قدم ماتش مزيان رغم انه ما لعبش بزاف وما لعبش بشحال هذه ما لعب. Donc هذيك المباراة ديال الاخيرة ديال طنجه تعطي ثقة اكثر. الاختيارات هي تتبقى للمدرب، حنايا كوجهه نظر تنقولوا فقط، لانه هو اللي عايش مع المجموعه، هو اللي تيستاشر مع المدربين اللي معاه ومع المساعدين ديالو. يعني تيبني كما قلت دائما اي مدرب تيبني هذاك الاسلوب، طريقه اللعب ديالو على حسب المنافس كذلك، يعني المنافس غير على المنافس، لانه المنافس هذا اللي لعبوا معاه الكاميرون تيلعب ثلاثة قلوب دفاع، يعني تيلعب خمسة اللور، اربعة وجوج قدام، عندهم مهاجمين خطيرين، بومو واللاعب اللي سجل البارح كوفان. كوفان، لاعبين مهاجمين قويين. انا هو هذا دار التخوف عندي هو المهاجمين في الحالة الدفاعيه، وفي الحالة بالتالي انا تنظن نلعب بجوج لاعبين. هذا مباراة حتى انا تنشوف المباراة هذه خاص العيناوي والمرابط بجوج. صحيح، انا كان انا اضم صوتي لصوتك. اولا نعتبرها مباراة قوية جدا، هي مباراة دور ربع النهائي، هي مباراة بطبيعة الحال كيكون فيها نسبه الصعوبة اكبر بكثير مما سبق. خصنا نلعبوا المباراة كاملة، نقرنوا الأداء بالنتيجة، لأنه صحيح أنه في مثل هذه المباريات كتكون النتيجة كتسبق الأداء، لكن يستحيل في مواجهة منتخبات بحال المنتخب الكاميروني أنك تفوز بدون أداء لا الأداء الدفاعي لا الأداء الهجومي. فبالتالي خصنا نكونوا حذرين في هذه المباراة. هي مباراة أولا منتخب نعرفه جيدا، منتخب عندنا معه ذكريات حزينة، لانه كان دائما يشكل لنا عقده كبيرة جدا. يعني كنتذكروا اكبر مثال ما زلت اذكره هو المباراة ديالنا امام المنتخب الكاميروني سنة 88 لما كنا كنستضيفوا كاس افريقيا للامم، لعبنا هذيك المباراة وخسرناها ب1-0. الجيل ديال روجي ميلا، توماس نكونو، وايضا كانابيك ومانبيك، المباراة اللي كان كسر فيها الانف ديال حسن موحد وغادر المباراة لغاية الاسف بعد اعتداء كبير جدا. فهذيك المباراة انا كنحكي لك على ما نتحدث اليوم على مباراة تنزانيا، على التحكيم والمحاباه وما الى ذلك. تصور اننا تذبحنا على ارضية مركب محمد الخامس بالدار البيضاء بتحكيم ديال مدرب، تحكيم ديال واحد من جزر موريس. انا اذكر ان وقتها كنا عملنا ذاك العنوان اللي تكلمنا عليه، عنوان على جريدة المنتخب بعد خسارة المنتخب الوطني وضياع فرصة الوصول الى المباراة النهائيه، قلنا حكم موريسي يذبح العريس، لانه الحكم الموريسي في ديك المباراة فعل بنا ما اراد. على كل حال هذيك الذكريات قديمة جدا. هو حاجة باش قبل ما نسالي ان شاء الله هذا ال live، اهم حاجة ان دائما المباريات راه ما تتشابش، والمباريات دائما ما تتكونش سهلة وما تتكونش صعيب باش تسجل. يعني okay حنا تنتمناو دائما يبقى نسجلوا في البداية لان تتسهل عليك بزاف الحوايج. لكن خصنا نتاكدوا من الحاجة، خصنا نعرفوا هذه الحاجة، كل ما سجلناش خصنا نصبروا، اللاعبين خصهم يصبروا حتى يجي. اهم حاجة ما يسجلش علينا الهدف، هذه القاعدة الاولى، ما يسجلش علينا الهدف، ومن ثم راه غتجينا فرص نسجلوا عليه هدف غادي نفوزوا. وخاص حتى الجمهور يعرف هذه القضية، ان الهدف اي ممكن يسجلك في الاول، ممكن يسجلك في نهاية الشوط الاول، ممكن حتى لاخر دقيقة يسجلك الهدف. خاصهم ديما يبقاو امنين. ونشجعوا ان شاء الله حتى لاخر لحظة ان شاء الله. طيب، انا معك في ان مباراة كاميرون غتختلف على مباراة تنزانيا. غتختلف اولا من ناحية النهج ديال المنافس، فريق الكاميرون، ما ولو ان تكلمنا على انه كيلعب 5-3-2، كيلعب ثلاثة ديال قلوب دفاع وتيلعب جوج ديال الاظهرة على مستوى الرواق الايمن والرواق الايسر، لكن مع ذلك هو منتخب كيلعب بال bloc médian، ما تيلعبش بال bloc bas، بمعنى انه غادي يعطينا مساحات، لكن هذه المساحات خصنا نكونوا حذرين في التعامل معها، بمعنى ان المعركة غتكون اكثر على مستوى وسط الميدان. هذه اول شيء. ثاني شيء هو انه المرجع اللي عندنا، المرجعية ديال الاداء ديالنا، هي مباراة اللي خدنا امام منتخب زامبيا، لما زامبيا لعبت bloc médian. لان المنافس يختلف. طبعا المنافس كيختلف، طبيعة ال qualité عند اللاعب الكاميروني. ثم ايضا المنتخب الكاميروني بحال اللي ذكرنا هو منتخب يولد في قلب البطوله، وتيلعبوا اكثر للكاميرون، كيلعبوا اكثر لرئيس الاتحاد والاسطوره صامويل ايتو. كتشعر بهم بانهم باغيين يشكروه على انه عمل فيهم الثقه، لان هذا الفريق هذا ما كانش هو الفريق اللي غادي يختاروا هذاك المدرب بريس اللي كان قبل واللي هو معين من طرف الوزير. اذا هي مباراة قوية جدا، مباراة غتلعب على تفاصيل وعلى جزئيات ما خصناش نكونوا متسارعين فيها. انا على خلاف المباريات الاخرى، حتى الا ما سجلناش، الا سجلنا في البداية تبارك الله ممتاز، لكن الا ما سجلناش في البداية خصنا نبقاو حافظين على الهدوء ديالنا ونمشيو بالمباراه. كاين واحد المقولة سي بركسي قالها سير اريك فيرغسون، قال لك المهاجم ممكن يفوزك في بطوله في مباراه، sorry، في مباراه، ولكن الدفاع ممكن يجيب لك بطوله. هو هذا هو كما قلت، القاعدة الاولى هو ما تسجلش علينا، ما تسجلش علينا. غادي نسجلوا ان شاء الله. حنا ديما وراء فريق المنتخب الوطني وديما ثقتنا فيهم، وان شاء الله المباراة الجمهور كذلك يكون حاضر كالعاده. لا، ما شاء الله يوسف ادي دوره على اتم وجه. ان شاء الله، الحمد لله. وان شاء الله غادي يتواجد يعني قرابة 65 الف غتكون ان شاء الله. عشان يكون كالعادة ان شاء الله، من اول مباراه، من اول دقيقة حتى لاخر دقيقة ان شاء الله، وان شاء الله نفرحوا جميع ونمشيو مباراة مباراه ان شاء الله. اهم شيء هو مباراة الكاميرون، ان شاء الله نحاولوا نقدموا مباراة كبيرة ونفوزوا ان شاء الله، والسلام عليكم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم. وديما مغرب. ديما مغرب.